حكم المرشد. يسقط يسقط حكم المرشد. يسقط يسقط حكم المرشد. ارحل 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 ارحل. كنت رايح تسأل الراجل اللي بيهتف، بتقول له انا عايزه افهم في ايه، صح؟ بتقول قول لي حصل ايه بالظبط؟ قال لي ما تعرفش. يسقط يسقط حكم المرشد. إيه؟ قول انت رايح تسأله تقول له انا عايز اعرف فيه ايه. ايوه ايه في ايه؟ انتوا ايه واحنا مين ودول ايه ودول ايه؟ انا تعبان، انا من دي وتعبان. انا عايز اعرف فيه ايه. الراجل قال لك ما تعرفش ما تعرفش. ما اعرفش ازاي يعني؟ اما المسؤول ازاي؟ مش الراجل ده مثقف؟ المفروض يعلمنا انا. المفروض. امال ايه اللي بيعمله ده؟ يبقى دي قمة الجهل. عايزك تقول وراه يبقى ده قمة الجهل. يعني هو عايزك تقول وراه ايه؟ عايزنا اقول يسقط اللي بيقولوه ده، يسقط حكم ايوه المرشد. مرشد مين؟ ايه المرشد ده يا سعادتك؟